والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم وما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم لا صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون فما للذين قبلوا قبلكم وأطيعهم عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ من يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون ولا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خير منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث كأنهم إلى نصف يوقظون خاشية أبصارهم تراهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين